Salam alaikum, مرحبا بكم في هذا الفيديو ديال première année collège ديال les angles formés par deux parallèles et une séquente. درت لا لوسون كلها. دابا غندير اكزرسيس. حاولوا وكنتمنى انكم ديروا بوز الفيديو تحاولوا تخرجوا الاكزرسيس نتوما عاد تشوفوا ديك الساعه لا كوريكسيون. دونك on a des parallèles دلتا وهادي خص تكون عندنا في الدرس قلنا خص يكون عندنا لي دغوات باراليل اي اون سيكونت. غير من العنوان ديالها باينه هنا عندنا دو سيكونت، ولكن حنا خصنا ديما ماشي ديما غيحطوا ليا نفس الحاجه. صافي دو دغوات اون سيكونت، هذا اون سيكونت وهذا اون سيكونت. انا كنعرف دو زونغل التيرن انتيرن سون ايزوميتريك، دو زونغل كوريسبوندون سون ايزوميتريك على واحد لا دغوات سيكونت. مثلا هنايا اول حاجه كنشوف اشنو طالبين مني. لونغل دي بي او، راه كاين اللي مازال ما كيعرفش يقرا لي زونغل. دي بي او فين هي؟ دي بي او، دونك لو سومي ديالها هي هذه، هي لونغل اللي خصني نحسب. انا قبل ما نبدا نكتب كنشوف لا فيغور. كاين اللي كياخذ هادي مع هادي كيقول لي لي زونغل كوريسبوندون. كنشوف اش عطيني وكيفاش غنخرج لداكشي اللي باغي. اش عطيني هما قالوا لي ام ان اي ايكال 40 دوغري. هادشي اللي عندي وهادي اللي طالبين مني. اشنو عندي مازال؟ عندي لي بروبريتي خصني نكون عارفهم. نعرف لي زونغل. مثلا هادي الا شفت هادي مع هادي كاينين على لا ميم دغوات وكيشوفوا في جهه واحده، يعني كلهم كيشوفوا الفوق. دونك سو سون دي زونغل كوريسبوندون. ولكن قبل ما نبدا نجاوب خصني مثلا هاني كاع خرجت هادي شنو بغيتها وانا باغي طالبين مني هادي. كنرجع بحال غادي راجع اللور. بغيت هادي خصني نعرف هادي. الا عرفت هادي حيت هادي اونغل بلا. الا كانت مثلا هادي فيها 50 هادي غتكون فيها 130 حيت هادي كلها غتكون فيها 180. دونك 50 بليس 130 يعني الا عرفت هادي غنعرف هادي. وباش نعرف هادي هذا سي ان تريونغل. سي ان تريونغل ريكتونغل حيت عطوني اونغل دغوا هنا. هادي فيها 90 درجه دونك هادي فيها 90 حيت 90 و90 هي 180. دونك الا عرفت هادي وهادي غنعرف هادي، وإلا عرفت هادي وهادي غنعرف هادي باغ لا سوم دي زونغل دان تريونغل. الا عندي جوج غنعرف الثالثه. دونك باش نعرف هادي خصني هادي وهادي. هادي راه كاينه، وباش نعرف هادي خاصني هادي. شفتوا الطريق اللي غنشد؟ دونك خصني نمشي نلقى هادي، ابخي خصني نلقى هاد لونغل، ابخي غنعرف هادي اونفا. اذا شنو غادي نقول؟ انا هانتوما كل سميتو غنكتبو بالزرق. انا ام ان اي ام ان اي اي سي ا بي ولا ان ا بي ما كيهمش. المهم لو سومي هو ا اي سي ا بي سون دي زونغل. كنقول للبروف كنقول ليها شنو هما هادو. علاش غنقول ils sont isométriques؟ sont des angles correspondants. Il y a des angles correspondants, donc ils sont isométriques car D est parallèle à delta. Donc MNI égale à CAB. Donc CAB égale à MNI égale à 40 degrés. هنا لقيت CAB فيها 40 degrés. ماشي غير نجي نقول ديريكت راه فيها 40. كاين لي زيليف اللي هو عارف بلي هادو دي زونغل كوريسبوندون كيجي ديريكت كيقول لا اون سي ا بي ايكال 40. البروف غيقول لك علاش بوركوا. لا جوستيفيكاسيون خصك ضروري ديرها واخا ما طالبهاش منك. راه ماشي انا نيت غنمشي مثلا بغيت لا ميزور دو لونغل بي دي بي او غنهز الرابورتور ونمشي نحسب ونقول لك راه فيها 130 ونحطها. واش هادي ريبونس هادي؟ لا، لا جوستيفيكاسيون. دونك لقينا دابا ها هي كاينه هادي وكاينه هادي. باش نجبد هادي دابا هادي اللي خاصني هنايا غناخد لو تريونغل ريكتونغل ا سي بي كوم نتوما كتبوها بالزرق. انا باش الكولور باش كل اونغل علاش كندوي. كوم سي ا بي بلس ا سي بي
بلس سي بي ا ايكال 180. وتفكرت واحد القضيه اخرى، هو ان كاين دي زيلاف اللي كيجي كيقول لك لونغل بي. شنو هي لونغل بي؟ واش هادي راه كلهم هادو دي زونغل بي، غير هنايا كل داكشي اش كنديرو حنا 3 لتر. سي بي ا يعني كنقصد بها هادي، سي بي او كنقصد بها هذا. اما الا جيتي قلتي لي لونغل بي راه ما عرفتيناش من اونغل علاش كدوي. اذا هنايا 3 لتر باش نحددو لونغل اكزاكت. دونك ملي هادي وهادي، اذا سي ا سي بي ا ايكال 180 moins 40 plus 90. كاين اللي كيدير هكا، كاين اللي ما كيديرش لي بارونتيز، ولكن الا ما درتيش لي بارونتيز خصك دير موان 40 موان 90، يعني كتنقص من هادي وكتنقص من هادي. ايكال 180 موان 130 degrés égale à 50 degrés. دونك هادي فيها 50 درجة. صافي. alors CBE هما مسمينها دي بي او، راه بحال سي بي او بحال دي بي او، يعني لو ميم سوري ما كيتبدلش، واخا تبدل هادو اللي هنا نسميوها حنا دي باش ما يتخلطوش ليكم. ايكال 180 حيت هادي اونغل بلا موان 50 degrés ايكال 130 degrés. وكاينه اي نوتر ميثود. دونك هنا كاين لي ليف الا حطو معايا بلا ما نحسب هادي، نقدر نجبد هادي بلا ما نحتاج نحسب هادي. علاش؟ حيت هادي لا سوم ديال هاد لونغل مع هادي شحال كيعطينا؟ كيعطيني 180. وإلا جمعت هاد الثلاثه هادو شحال كيعطيوني؟ 180. دونك هادي كتساوي 180 ناقص هادي، وكتساوي 180 ناقص هاد الجوج. اشنو غنستنتجو؟ بلي لا سوم ديال هاد لي دو زونغل ايكال سي بي او. الا جمعت هادي مع هادي كتعطيني هادي. يعني كاين لي لاف اللي غيدير هكا والجواب ديالو كيتعتبر جواب صحيح. دونك الحاجه اللي بغيت نركز عليها هو لي زونغل انترن لي زونغل كوريسبوندون ماشي كتاخد. كي دابا لي زيلاف كياخدوا لي زونغل اللي بغاو كيقول لك دي زونغل كوريسبوندون. كاين اللي كياخد لك مثلا هادي مع هادي وكيقول لك دي زونغل كوريسبوندون، هادي مع هادي حيت كيبانوا ليه كيشوفوا في جهه وحده. ولكن لا، راه شنو هو العنوان ديال الدرس؟ دو زونغل les angles formés par deux parallèles et une séquente. يعني خصهم يكونوا على لا سيكونت ويكونوا على لي droites parallèles. مثلا هادي مع هادي، ولكن هادي راه ما كاينش على لا باراليل. اذا ما يمكنش ليا نقول لي زونغل كوريسبوندون، ولا نقول مثلا هادي مع هادي سون التيرن انترن. لا، هادي التيرن انترن مع هادي، وهادي التيرن انترن مع هادي. ce sont des angles alternes internes. des angles correspondants كاينه هاد لونغل هادي مع هادي، كاينه هادي مع هادي. هادو دي زونغل كوريسبوندون. يعني خصني نضبط مزيان هادشي ديال لي زونغل التيرن انترن ولي زونغل كوريسبوندون باش ما باقيش نديرو دي زيرور. وما نساوش يعني حاجه اخرى اللي بغيت نوصيكم عليها، هو ان ملي كنقراو واحد لا لوسون جديده، هادوك لي نوسيون اللي قرينا قبل راه ماشي كيتلاحوا صافي مشاو. راه ماشي انا غير حيت العنوان ديال الدرس هو لي زونغل فورمي صافي كنعرفها لي زونغل التيرن انترن ولي زونغل كوريسبوندون، نسيت بلي لا سوم دي زونغل دان تريونغل ايكال 180. لا، هادشي كله مرتبط بيناتهم، كلشي كيهضر على لي زونغل. اذا داكشي كله خصو يكون عندي في الراس ديالي ملي كنبغي نخدم شي اكزرسيس. ولا كان عندي هادشي ودرت اكزرسيس ماشي مشكل نغلط، المشكل هو الا ما درتيش كاع حتى الاكزرسيس. واخا فهمتي الدرس، درتي اكزرسيس غلط في هذا، خرج شويه من هذا، خرج لك هذا، خربق شي هذا، في الاخر كيكون عندك ان باجاج. وملي كيكون عندك ان باجاج كتولي تخدم بوحدك، ما باقيش كتوحل. وماشي غير نشوف الاكزرسيس ما عرفتش ليه صافي استاذ ما عرفتش. حاول تعلم، راه كلنا مازال كنتعلم وكلنا بحالنا بحالكم.
يعني مازال راه وصلنا شي حاجه، باقي كنتعلموا وكنديروا اخطاء وكنتعلموا منهم ونديروا اخطاء وكنتعلموا منهم، ونحتاجوا اللي ينتقدنا واللي يعطينا ملاحظات باش نزيدوا نطوروا راسنا. نتمنى التوفيق للجميع والله يوفقنا جميعا، والى فيديو اخر ان شاء الله.